انها بتفضل اختك عليكي. ايوه، طيب الحلم ده ماشي، اختك متكرر دي برضه. متزوجة ولا عزباء؟ متجوزة. طيب ماشي. شفتي ايه نقط تفضيل في الرؤية؟ ان هي مثلا بتكون انا هي اللي غلطانة، تقول لي لا هي انت اللي غلطانة. تهتمي بيها، تهتمي بمشاكلها، وانا لا. طيب الكلام ده جديد عليكي في الحلم صح؟ جديد. اتكرر كم مرة؟ حوالي 3 مرات. الله تسلمي لي يا قلبي، ما نحرمش منك ومن دعمك يا قلبي. ميرسي جدا ليكي ولذوقك. ميرسي جدا ليكي ولذوقك يا قلبي. تسلمي لي يا زهرتي. كملي يا قلبي. هو ده بس الحلم. طيب الحلم ده اتكرر معاكي تاني برضك ولا؟ 3 مرات. هما يبتدوا يكرهوكي في كل اللي حواليكي على فكرة. الشخصية اللي أمم. داخلة عليكي هجومية دي وعاوزة تستقل بيكي، عاوزة توصل لمرحلة انك تحس ان هي الايه، اللي أمم. جابت